إن بأرض الحبشة ملكا لا يظلم أحد عنده، فالحقوا ببلاده حتى يجعل الله لكم فرجا ومخرجا. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أهلا بكم ومرحبا مع تأمل وسؤال جديد عبر قناتكم تأملات وتساؤلات. لماذا اختار النبي صلى الله عليه وسلم الحبشة دون غيرها لتكون وجهة للهجرة الأولى؟ لماذا لم يختر بلاد الفرس أو الروم أو أي مدينة عربية أخرى أو حتى المدينة المنورة؟ قد يتوقع البعض أن السبب وراء ذلك هو عدل ملكها النجاشي، ولكن السبب غير ذلك. إذا أردت أن تعرف السبب وراء ذلك فتابعنا حتى نهاية هذا الفيديو. إن اختيار النبي صلى الله عليه وسلم للحبشة دون غيرها لم يكن لعدل ملكها النجاشي فحسب، بل كان لأسباب أخرى لا تقل في الأهمية عن ذلك. منها: أولا، أن أرض الحبشة آنذاك كانت الأكثر أمانا واطمئنانا من أي بقعة داخل الجزيرة العربية أو خارجها، حيث إن قبائل وعشائر المناطق العربية المستقلة أو الواقعة تحت نفوذ الفرس والروم كانت ترتبط بعقد الإيلاف مع قريش، وليس من مصلحتها أن تؤوي أعداء سادات مكة. كما كانت بلاد الروم وقت ذاك تعاني حالة من الاقتتال الديني بين مذاهب المسيحية، فلم تكن ساحة آمنة لأي هجرة إسلامية. وكذلك بلاد الفرس لم تكن خيارا مضمونا في ذلك الوقت، لأن ملكها كسرى آنذاك كان يحتقر العرب ويكرههم ولا يرى لهم حرمة أو شأنا يذكر. حتى المدينة المنورة التي أصبحت بعد ذلك وجهة للهجرة وعاصمة للدولة لم تكن في هذه الآونة خيارا مضمونا أيضا، حيث كانت ساحة للاقتتال بين الأوس والخزرج، ولم يكن فيها مسلم واحد فضلا عن وجود اليهود فيها. ثانيا، استقلال الحبشة سياسيا واقتصاديا وعدم خضوعها لسطوة قريش ونفوذ الفرس والروم. ثالثا، فراغ أرض الحبشة من القبائل العربية، فعدم وجود القبائل فيها يغلق الباب أمام قريش للتحالف معها وتكوين قوة ضد المسلمين. رابعا، بعد الحبشة عن مكة وعدم وجود طريق بري إليها، مما يصعب على المشركين محاولة الوصول إليها. خامسا، فتور العلاقة السياسية بين الحبشة وقريش نتيجة لتأييد العرب لطرد الأحباش المحتلين من اليمن من جهة، ونتيجة للحملة الحبشية بقيادة أبرهة على مكة سابقا من جهة أخرى. سادسا، أن الوصول إليها لا يحتاج من المسلمين إلى المخاطرة باتخاذ طرق تمر عبر حلفاء لقريش، فكل المطلوب منهم هو الوصول لبعض موانئ البحر الأحمر ثم عبوره بالسفن. سابعا، غلبة الفطرة والصدق والصفاء على شعبها في التعامل مع الآخرين، حيث لم يكن فيها من الأديان المنحرفة والأفكار والشبهات المختلطة بالمستوى الذي كان في دولتي الفرس والروم، مما جعلها أقرب إلى الفطرة وقبول الحق من غيرها. يضاف إلى ذلك أنهم كانوا نصارى من أهل الكتاب، أي أقرب مودة للذين آمنوا، ومن ثم يكون تقبلهم لهم أقرب وإقبالهم على الإسلام أيسر. قال تعالى: لتجدن أشد الناس عداوة للذين آمنوا اليهود والذين أشركوا ولتجدن أقربهم مودة للذين آمنوا الذين قالوا إنا نصارى، ذلك بأن منهم قسيسين ورهبانا وأنهم لا يستكبرون. ثامنا، أن الحبشة كانت دولة مسيحية تتبع المذهب الأرثوذكسي المضطهد من قبل الروم، الأمر الذي خلق لدى السلطة السياسية فيها حالة من التفهم لفكرة الفرار من الاضطهاد وحق اللجوء، ومن ثم قبول لجوء المسلمين المضطهدين إليهم والسماح لهم بممارسة شعائرهم الدينية بحرية دون مساءلة أو اضطهاد. تاسعا،
محبة الرسول صلى الله عليه وسلم للحبشة ومعرفته بها من خلال حاضنته أيمن الحبشية رضي الله عنها. ففي حديث الزهري أن الحبشة كانت أحب الأرض إلى رسول الله صلى الله عليه وسلم أن يهاجر إليها. ويفهم من هذا أن اقتراح الهجرة إلى الحبشة من النبي صلى الله عليه وسلم دون غيرها لم يكن مجرد اقتراح يائس أو مغامرة غير محسوبة، بل كان بتوجيه من الوحي أولا، ثم بدوافع استراتيجية ثانية سبقتها عملية تفكير وجمع للمعلومات ودراسة ومقارنة بالبلدان الأخرى داخل وخارج الجزيرة العربية، جعلت من الحبشة الخيار الأفضل وقت ذاك. هذا والله تعالى أعلى وأعلم. وفي الختام قد يمعن البعض منا التأمل فيما ورد، ثم يتساءل في نفسه: إذا كان للحبشة كل هذه الميزات، فلماذا لم يهاجر إليها النبي صلى الله عليه وسلم؟ ولماذا لم يتخذ منها مقرا وعاصمة لدولته بدلا من المدينة المنورة؟ انتظرونا في الفيديو القادم مع هذه التساؤلات، وصل اللهم على النبي المصطفى محمد وعلى آله وصحبه، والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.